السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا série numéro 4 concernant la préparation pour l'examen 2021 examen régional bien sûr. إذا هنايا عندي deux exercices. عندي premier exercice كيتكلم على translation donc translation خديته من examen 2019 ديال واحد لا ريجيون. وعندي exercice numéro 2 اللي غنديرو فيه إن شاء الله repère dans le plan et équation d'une droite خديته من l'examen 2013 ديال الدار البيضاء. الوغ بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 1 اللي كيتكلم على الترانسلاسيون، تو دابور غنقول لكم بان لا كوريكسيون ديال هاد لا سيري نيميرو 4 غتلقاو لي ليان ديالها في الديسكريبسيون. اون بليس دو سا لي سيري نيميرو 1 و 2 و 3 غتلقاو لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون. الوغ كما قلت لكم اكزرسيس نيميرو 1 غنتكلموا على لا ترانسلاسيون. هنا عندي ا بي سي ايت ان تريانغل ايكويلاتيرال soit T, la translation qui transforme A en B. C'est-à-dire un vecteur de translation ou AB. Vecteur de translation ou AB. La première question, construire D, l'image de C par la translation T. Il laisse mettre D, l'image de C par la translation T. وكان عرفوا بلي راه la translation T هو vecteur AB. Alors, il laisse mettre D, l'image de C, c'est-à-dire AB égale à CD. Voilà, باش نقراوها D l'image de C par la translation T, c'est-à-dire par la translation qui transforme A en B. Alors, بالنسبة à la deuxième question, la droite qui passe par D est parallèle à BC coupe AB en E. Donc, ملي غترسمو triangle équilatéral, c'est-à-dire AB égale à بحال هكا. Donc, عندي مثلا ABC هاد الميزور égale هذا égale هذا. عندي واحد donc D قلنا دي ليماج دو سي بار لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي. فين غتكون دي، واش هنا ولا هنا ولا نتوما غتعرفوا. وغنخلي لكم المهله فاش غتجاوبوا، ومن بعد غنعطيكم لا كوريكسيون باش تستافدوا من لي فوت ديالكم. الوغ بالنسبه لهنايا غترسموا هاد لا دروات كي باس بار دي اللي غتكون عندكم من بعد اي باراليل ا بي سي كوب ا بي اون او. فوالا لا بروميير كيستيون مونطري كو او اي ليماج دو بي بار لا ترانسلاسيون تي. الا سمعتو مونطري كو او et l'image de B par la translation T, يعني خاصكم تبينوا أن AB اللي هو vecteur de translation égale à قلنا E et l'image de B, c'est-à-dire égale à BE. هذه خاصكم تبينوها، غتبينوا بأن AB égale à BE. الناس اللي متبعين معايا راه درت معكم واحد دي سيونس ديال فيكتور اي ترانسلاسيون. الا تبعتوهم بالنسبه للتلاميذ اللي متبعين راه كنديروا، الا عقلتو كنديروا مثلا هنايا واحد باغ اكزومبل كتساوي 2 ومثلا 2 إيكال 3. ملي كنجمعوا هادو بجوج ملي كنديروها سميتو غنسامبليفيو ب 2 غتعطيني 1 إيكال 3. الا قلت لكم 1 ما كنتكلمش على لو نومبر 1، هذا راه لو نومبر 1. انا قلت لكم الا درت لكم بحال هكا يعني واحد العلاقه ولا. دونك هنايا غتخدموا بهاد لا تكنيك. وبالنسبه لبي ديتيرميني لا ناتور دي تريونغل بي او دي. هنا غتستعملوا لا ترانسلاسيون، غتشوفوا بي l'image de quoi, E l'image de quoi, D l'image de quoi. اوتوماتيكمون غيكون عندكم بي او دي هو تريونغل، ولكن هو ليماج ديال واحد تريونغل باغ لا ترانسلاسيون. وهذاك التريونغل الاصلي شوفوا لا ناتور ديالو. الا كان مثلا ايزوسيل حتى هذا اوتوماتيكمون غيكون ايزوسيل. الا كان ايكويلاتيرال اوتوماتيكمون هذا غيكون ايكويلاتيرال حتى هو. بقات دابا غير لا تكنيك ديال لي ريبونس. دونك هذا جو بونس هذا فيما يخص اكزرسيس نيميرو 1. من بعد دابا غندوزو للاكزرسيس نيميرو 2 باش نشرح لكم يعني حتى هو بعض لي تكنيك اللي فيه. الوغ بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 2 غنتكلم على repère dans le plan ou équation d'une droite. Donc هنا soit O et J un repère orthonormé, on considère les points E de 2, F 4,3, G de 9 sur 2. هنا واخا ما كتبش هنا او اي جي ايت ان روبير اورتونورمي غتعتبروها بلي راه هاد المعطيات راه كاينه غير باش نستغل ليسباس وصافي. لا بروميير كيستيون بتيتا ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور او اف. راكم عارفين كيفاش كنحسبوا لي كوردوني ديال واحد الفيكتور، كاينه قاعده وهادشي درناه مرارا وتكرارا. بالنسبه لا كيستيون بي ديتيرميني لي كوردوني دو كا ليماج دو جي باغ لا ترانسلاسيون دو فيكتور او اف. يعني فيكتور او اف ايكالا واحد الفيكتور اخر هنايا. من بعد كتقلبوا على لي كوردوني ديال او اف ولي كوردوني ديال فيكتور اخر غديروا لابسيس ايكال لابسيس لوردوني ايكال لوردوني بحال كيما كنقولوا في باراليلوغرام.
بالنسبة à la deuxième question, petit a. Déterminer les coordonnées de I' milieu de segment EF. هنا بالنسبة لي coordonnées ديال الميليو راكم عارفين القاعدة ديالهم. إذا ما تنساوش بأن كنديرو l'addition وكنديرو واحد divisé par 2. Petit b. Montrer que EF يعني la distance EF égale à la distance GI'. دونك هنايا بالنسبة لهاد الكيستيون اللي لقى I' خطأ ما غاديش تخرج ليه هاد لا ديستونس ايكال هاد لا ديستونس، غيكون عنده خطأ. الا ما لقيتيش نفس لا ديستونس عرف راسك بلي راه درتي واحد الخطأ في I'. دونك هنا بغينا نبينو هاد لي ديستونس هما متساويين، غتحسب هاد لا ديستونس EF دون بار، دوطخ بار غتحسب لا ديستونس GI' وغتلقاوهم بحال بحال. ما تنساوش بان لا ديستونس فيه واحد الغاسين كاري وفيه الاو كاري. الوغ بالنسبة لا كيستيون نيميرو 3، montrer que l'équation réduite de la droite EF est y égale à 1 sur 2x plus 1. Donc, هاد 1 sur 2 كيتسمى coefficient directeur ديال la droite EF. راكم عارفين الطريقة باش كنلقاو m، وهاد 1 هي p. الطريقة باش كنلقى p غناخدو واحد لو بوين كي ابارتي ا سي droite لا، وغنعوض لي كوردوني ديالو في واحد ليكواسيون ريدويت اللي غنلقاها من بعد ما لقيت 1 sur 2، وهنا كيبقى بي ومن بعد كنلقى بي. بالنسبة لكاتريامون، سوا دلتا لا دروات كي باس بار لو بوين جي اي بيربونديكولير ا او اف. اذا هنا عندي هاد لا دروات كيمر من واحد لو بوين اللي هو جي و بيربونديكولير ا لا دروات او اف. هاد القضية ديال بيربونديكولير باش غتنفعني؟ دلتا بيربونديكولير ا او اف يعني كاين واحد العلاقه بين لي كوفيسيون ديريكتور ديالهم. الا عقلتو كنديروا البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكال موان 1. وباش غتنفعني هاد لا دروات باس بار لو بوين جي، هاد لو بوين جي غتنفعني باش نلقى بي اللي كاينه في ليكواسيون ريدويت لا دروات. لا بروميير كيستيون اللي هي بتيتا، montrer que l'équation réduite de la droite delta est y égale à moins 2x plus 17 sur 2. بمعنى عطاكم هنا الجواب، انت خاصك دير الطريقه باش غتلقى هاد نفس الريبونس. الا ما لقيتيش هاد نفس الجواب يعني عندك خطا، خاص تعاود. اما ام اللي ما لقيتهاش هي هذيك، ولا ديك بي اللي ما لقيتهاش هي هذيك. مزيان. بالنسبه لا كيستيون بي، déduire que I' est le projeté orthogonal de G sur la droite EF. بمعنى غنعطيكم واحد شويه ديال واحد الخطوطه. اشنو عندي هنايا؟ عندي باغ اكزومبل EF، عندي هنا E وعندنا هنا F. نعتبر هذا بان هذه لا دروات EF، وديجا عندي هنايا I' ميليو دو EF، حيت بويسك هنايا كاينه هنا I' وكاين هنا EF، راه كاين واحد العلاقه بين I' و EF. ديجا عندي بان I' لو ميليو ديال سيغمون EF. فوالا. واشنو اخر؟ اشنو بغيت نبين؟ بغيت نبين ان I' اي لو بروجيتي اورتوغونال، يعني نورمالمون غتكون بحال هكا. نفترضوا مثلا جي كاينه هنا، يعني خاصني نبين بان كاين واحد لونغل دروا، سيتادير هاد لا دروات بيربونديكولير هاد لا دروات EF. هادي راه عندها الاسم، عندي هاد لا دروات عندي لو نون ديالو كي باس بار جي. فين هو جي؟ هاي دلتا لا دروات باسون بار جي، يعني هذا نعتبروه دلتا. دلتا هاد لا دروات باس بار هاد لو بوين جي، وعندي هنا اي لو ميليو ديال او اف. وبما ان قالوا لي اي بريم بين بلي راه اي بريم لو بروجيتي اورتوغونال ديال جي، سيتادير غنبين هنا بزاف ديال الحوايج. دونك بلا ما نكمل نتوما ديروا واحد ليفور باش تلقاو لا ريبونس. اذا هذا فيما يخص يعني هاد السيري نيميرو 4 كما قلت لكم فيها دو زيكزيرسيس. لا ترانسلاسيون روبير دون لو بلان مع ايكواسيون دين دروات. حاولوا باش تخدموا هذا الشيء هذا ريوسكم، حاولوا باش تجاوبوا عليه، وربما ميم با 24 اور غنصيفط لكم يعني لي ريبونس. نتوما ديروا واحد المجهود باش تستافدوا اكثر، ونشوفوا ان شاء الله عما قريب. دونك سي يو نيكست تايم ان شاء الله.